السلام عليكم خوتنا وحبابنا، رانا جايبين لكم concept جديد، donc فضلا وليس امرا شوف تفرجوا علينا بال VPN، ما فيها والو. لا ما عندكش ال VPN غادي تلقوه واجد في صندوق الوصف. كاين واحد ال donnée غادي نقولها لكم، راه كاين 80% راهم يتفرجوا علينا وما راهمش abonnés. Abonner ما فيها والو، دعم خوتك هكا باه نزيدوكم des vidéos شابين بزاف، ونتلاقوا في حلقات اخرى ان شاء الله. اليوم تلمينا انا وصحابي باه نعيشوا معاكم des histoires عشناهم في لوغار. تما حنا غادي نسيو نحكوا لكم قصص واقعية صارت نيشان ما بيناتنا، وغادي نسمعوا كل واحد شا غادي يخوي من قلبه. انا من هذا المنبر غادي نعطي المايك لاديبو باه يحكي لنا كاش histoire، سواء ضحكاته ولا ما ضحكاتهش، partager معانا خويا. تفضل ايمن. السلام عليكم، نحكي لكم واحد l'histoire. خطره كنا مكومبين في بورسي، كنا نلعبوا في loup-garou، يا ربي كنا سبع بني ادم، partie تاع سبع بني ادم هاك اي نلعبوا. كان معنا واحد الانسان سموه ياسين، ماذا بيا المونتاج يدينا تصويرته هنا. هذا ياسين كان هو servateur وانا كنا نلعبوا، كنت باين نحشيها للذيب. شي قلت ندير؟ قلت انا نلعبها نخون servateur باش الذيب يقتلني انا، ما يقتلهش هو. تما انا نيتي كانت كيما هكا. Effectivement هذاك ال loup ما قتلني ni انا ni sorcier ni ياسين، احنا للزوج ما قتلناش. نضنا la nuit اللي جاية، ارواح انت وقنع ياسين بلي خونت ال servateur غير باش نحمية. قاعد نحاول فيه نعقلها على كني معنا، قاعد نحاول فيهم، قاعد نقول لهم درتها غير باش نحمي servateur، والو ما بغاش يقنع. فوطاو عليا خرجوني وكملت هذيك، c'est que شو تزاكينا انا وياسين، زاكينا نيشان وكاع، من بعد تسامحنا وطلبت منها السماح et cetera. شو الدرس اللي ديته؟ الدرس اللي ديته، jamais دير الخير في علاء واللي كانوا يلعبوا معنا، والو والو والو. ما تخوش les rôles. So نعطي المايك المسيو علاء يحكي لنا l'histoire تاعه. شوف يا جماعه، هذه histoire جديده، هي حامية شغل، هي حامية تلفلف. خاطر انا كنت ازفي جماعه، كنت ازفي هيا، وكان clan تاع ليلو، وليلو افونطاجينا لينا. وليلو افونطاجينا لينا في la troisième nuit، ça y est حسبوا روحهم ça y est شغل ربحوا. هيا هذاك ال loup مسكين اللي كان مجمع حدايا نسى بلي كاين sorcier، وال sorcier ماهاش متيري. هيا شغل بغا يقتلني بالقدري، دار لي كيما هكا، شغل انا راقد دار لي كيما هكا، قتلني كيما هكا، شغل دبخني. ويا وانا عاد فكرت بلي sorcier مازال ما تيراش، وندير لها كيما هكا، توشاني توشاني، ها هو ذو توشاني. اللقطة ما كاش منها. اسلام على انت نطقت، على نطقت. والله لا بحثني. على نطقت. كاينه منها. انا هو منا. انا هو ال sorcier أنا- اللي تيريت عليها انا هو. على توشيني، على توشيني وعلى دبخني. المهم مات بالقدر، خرج direct، شغل نسى بلي كاين sorcier، وال sorcier يقلب البورطيه je pense. و problème كان maire في هذاك ال village، ثم كان maire، maire قتلته. شو هو الدرس اللي ديته اسلام؟ انا ما انا ديت، شو ديت درس شباب، ما نعاودش نمرق. ما تمركش. فيها l'avance، انا لا غالب كنت ناسي بلي باقي balle، قلت له نخب شعبه يموت، قلت لك بلقطة اشو شاق مين. تو يا جماعة عندي واحد l'histoire، بالك كاع اللي يعرف ال jeu تاع loup-garou غادي شغل غادي يستخايل الشخصية اللي غادي نحكي عليها دروك. في loup-garou جماعة كاين rôle تاع la voyante اللي ديزينيه ال moniteur ولا تديه ب la carte تاعك، وكاين la voyante واحدة اخرى شغل شغل غير la voyante واحدة اخرى. هذه la voyante شغل يديزيني وحده، يكون هكا انسان صايم ما يحشمش، ما عندوش اخلاقية تاع اللعبة صايم. طلال. ايوا كاع جماعة هنا يعرفوا شكون la voyante اللي عليها. كان كاين واحد داير نواظر وكاع عرفتوا. كاع ما نش عليه. اوكي يا جماعة. ما هذا ما يغش، هذا غير يحل عيني. عليه حل عيني، هو ما يغش شي حل عيني، بصح ما يغش بصح حل عيني. شوفوا. شي وائل، انا وائل عبد العزيز. لا ما انت خاطيك. عايش يدير، حنا شنو نديرو؟ حنا نلعبوا هي partie الاولى، شي يقولنا toujours شغل ياكل حلال. ال nuit الاولى يقول لك je passe، ما يعطيكش دير، ياكل حلال. اي ça y est شغل ال nuit الاولى نجيبو ما فينا، نجيبو ما فينا، نعصروا روحنا à savoir باك خرجوا ذي باك ما خرجوش. Nuit زوجة ينوض هو الاول لازم يهضر، يقولنا par exemple علاء ذيب، ما تحاولش تفهم. شغل المشرح. ما تحاولش تفهم، ما تحاولش تفهم، روح زور علاء. طي واحد تاع بوط وشاور، هذه هي. باين نحكي لكم قصة. شي هذه قصة ماشي جنون عظمه ولا شغل، غير لقطة شابه درتها في loup-garou صدقت. نظن ما كاش انسان دارها، زعما انا هو الاول في ال monde. خاطر كنت loup، ايوا قعدوا اكيزو فيا صحابي اكيزو، حسيت روحي تقفت، قلت لقفوني، شنو ندير انا اسلام باه تسلك؟ نوض قلت لهم عمتي ماتت، قلت لهم شاشره مانيش غاية اليوم. قلت لهم عزيتها، انا عزيتها. قلت لهم مانيش غاية، ال moral طايح لي parce que عمتي توفت وعزيزه علينا. نوضوا عنقوني وعظم الله الاجر. بشير صاحبنا ماشي معانا، شي قال لي اسلام، قال لي عمتك تبغيها؟ قلت له دي غير اسكت، قلت لها قريبه لينا بزاف. نقسم بالله لا عزوني. دروك انا باين نسقسيكم وقولوا لي انتوما est-ce que حشيتها لكم ولا لا؟ انا حشيتها لي، انا عزيتك. ليه حشيتها لي؟ طلع يدك اخويا. انا كنت معاه ذيب، ايوا كنت في عقلها بلي دارها غير هاك، انا الوحيد اللي ما عزيتهش. غادي نحكي لكم واحد القصة باسم العدالة الالهية. Bon، واحد النهار جيت بكري بان مع loup-garou، ص الجماعة مازال ما تلايموش. لا عينا ريات كيما هكا كاين قارب partie وين تبدا. ايا منا تلايمت الجماعه، ça y est partie بيت تبدا، كل واحد دخل التليفون بيدير l'application بيدير ال rôle تاعه. منا بدينا نضنا كيما هاك، ناضوا المير داروا ال débat تاعهم بين خير ومير، وما طلع على امير والله كيما كان متحمس، هذيك هي علاء، انا نفوتي عليه وكاع فرحان وكاع. ناض كيما هاك، ناض ال séminaire كان وائل سكوندري، ناض كيما هاك قال له علاء عندك وائل ميت. انا مازال ما هضرت كاع، ما درت لا débat défense لا والو. قلت له شفتني شفت شني غشيت ولا غلط وائل؟ قال لي لا، قال لي ما صرا والو، قال لي في ال jeu هذه. نوض كيما هاك عندها، قلت له شكون هذا شصرا؟ قال لي السينابي اللي كان sorcier تيرا عليك. ويا بختي تويس، شوف انتايا بعيد عليا تيريتي عليا. شوف حسيت بالظلم هذه، عبالك باللي tellement شورت وليت للدار، مشي للدار ضرب دوره عاد وليت parce que vraiment تنرفيت. لا علي صح، راني جاي ضربني من البعيد، قعدت نقول هذه شيء تسمى هذه شخصنها معايا. شوف المهم لعبنا partie الزوج، لعبت فيها ما عجبتنيش كاع. شورت في اللي شورت انا واسلام في l'auto، قلت لها اسلام، قلت لها صغير غادي تطيح فيا sorcier، كي تشوف نبيل ما تعرفني بلي انا تيريت عليه، لعب بيا هذه donnée من عندي هذه. الغدوه ان شاء الله جينا منا نط كان مصطفى meneur، قلت له مصطفى، قلت له خاصني sorcier مصطفى، صافي خاصني sorcier في قلبي. ضربت في التليفون شطحت عدالة الهيه، شطحت sorcier. دخلنا درت ال rôle تاعي كيما هاك. شوف قبل ما تبدا ال partie قعدت نقول كيما هاك: يا ربي ال partie ما تعاودش، يا ربي ما تعاودش. نبدا كيما هاك، نوضني قال لي مصطفى، قال لي ال sorcier تنوض. نوض كيما هاك، هيا مسكين روح بغى يوري لي شكون اللي قتلوه. قلت له قتل نبيل، قتل نبيل، خليه من اللي ما قتل نبيل، قتل نبيل. مصطفى دار لي كيما هاك منيتو، قلت له واه قتل نبيل. قلت له هي شكون اللي قتلوه؟ هي كان معنا واحد قال لي قتلوه، هي قلت له نوضه نوضه مسكين. قبل ما تحيي انت. قتلته قبل ما نحيي، ما حاولتش كاع شكون اللي حياوه، direct قادر نضحي بليحي. نوض كيما هاك، ناض نبيل شاداري شاور direct. من هذا المنبر نبيل نعلمك زوج دروس. الحاجة الاولى ما تيريش على واحد ما على بالكش كاع شاكم، parce que انا كنت اسفي، هذه حاجة الاولى. الحاجة الزوجة اليوم تشكرني parce que رسلتك باش تشاور تخدم، وشكرا. حاجة اسمعني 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 اسمعني. هذاك النهار طاحت فيا انا sorcier، ماشي مشكل، جمعت وائل en face ليا، وائل قاعد ندير له هاك، شا داير لي؟ ناض عندي جا عندي قال لي مالك شك تكون هاي؟ قلت له ما كان والو زعما، قلت له علاك تحوس جا انا شنكو؟ هانيه. ما كان والو الدنيا. عاود جوج جماعة في بلاصة شا ويضحك لي واحد الضحكة ضرس العقل بانت. تحشيتها لك. حسيته باللي هذا حاوس يديرني victime اليوم، وانا يا جماعة الخير انا ذوك الايامات يوميا نموت انا الاول، الا ما سكتش نموت يوميا يوميا. وليت matière كي تصيبوا نبي ساكت غادي يموت موراها، ما عنديش même pas راح الوقت باه نتحرك ولا نهضر ولا défendre ولا وايا. وكانت عندي واحد البارميرا. هكا تاع نفوطي toujours، اللي نفوطي عليه يخرج ذيب. ذاك النهار ذوك الايامات ثاني وائل كان ذيب، كان toujours طيح فيه ذيب ونموت انا الاول. نط قال لي تنوض تحيي، قلت له هو حييت normalement ادامو. وائل en face ليا مازال يضحك شاشره موتي كلبه direct. رسلته يضرب دوره هو واسلام، يضربها شوية هو. يتهاوى شوية، هذا مكان ما فيها والو. بصح هو المشكل تاعه انا لعبت. لل village، هو لعب contre ال village. كان وائل بصح كان في العب contre village، هو غدوه جاي ينتقم، على باله بلي انا ازي جاي ينتقم. حنا ما نلعبوش انتقام. كان مين تيريت عليه. انا شا كنت ميتير عليه، انا غلط صح، بصح هو ما غلطش، هو دارها بالعاني، سما هو اللي غلط ماشي انا. اسفي شاشة je passe. شوف، غادي نحكي لكم واحد l'histoire راهي عاد جديده، صرات يا ربي البارح ولا البارح. غادي العنوان تاعها هو ماذا قال يونس القيصر عندما طعنوه بالخنجر. اصل راني عليك اديبو، راني عليك. هذا اديبو صاحبي، شغل برا loup-garou ولا في وسط loup-garou، toujours شغل عنده واحد هكا ما على باليش لا نسموها لعنه ولا حاجة ضد، شغل contre اللعنه. l'essentiel نبغي نلعب معاه وكاع، ويحشيها لي بالخف، شاشره يحشيها لي، يقيدني بالخف. لا علينا، في ذيك ال partie شغل كنت انا salvateur، انا كنت salvateur، والشيخ منا كان mire ذيب، كان mire ذيب، و partie twist كان sorcier، partie twist كان sorcier. هي لا علينا شاشره، انا c'est bon، انا شغل درت باللي اديبو شغل راني راه ضامن عندي باللي يا هو ال sorcier يا في ال SV، وكنت حاطه beaucoup plus في ال sorcier. اما c'est partie twist كان ال sorcier، ايوا والشعب كاع محزم ملبس اديبو sorcier، ما ناش فوت عليه ولا قال لها اديبو مالك ولا شا راكم تصنعوا. donc لا علينا، بالك partie twist ما كانش في ال moral في ذيك الليله، لا علينا. 2000 years later. شاشرة imaginons normalement في ذيك partie ça y est شغل كنا ما على باليش ثلاثة كنا خمسه. خمسه، l'essentiel وال mire ثلاثة تاع les SV. واه، وال mire ذيب normalement كانت fin partie، غير وائل كان عبد العزيز كان يماني فيها، ما بغاش parce que شافني vraiment كنت عاصر مخي شاشرة، شغل كنت عاصر مخي نحسب. en plus de ça شغل مديكلاري، ça y est ديكلاريت، قلت باللي انا salvateur وما خرجت. ايا لا علينا، ايا وبغيت نوصل ديك ال partie لواحد le point تاع شاشره، نسيو نطيحوا égalité، وقلت لهم هكا والدكتور يدبر راسه. ça y est ça y est زغرت بانت. يو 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 انا صحيت. عجبني هذا. هيا en tous les cas انا نقارع في دروك ça y est فوتينا وكاع منا، نقارع في اديبو يشلق partie twist، يشلق partie twist، شلقني انا شاشرق. زعما لو كان جيت متزوج انا ومرتي خدعتني ما نحسش بهذاك الشعور. شاشرق حسيتك شغل vraiment غدرني. en tous les cas انا شوف، انا ما غاديش نسامحك، ça y est حاجه، لا لا ما غاديش نسامحك. حاجة واحدة اخرى شاشرق، باين نقول لكم واحد الدرس تعلمته، ما ديش confiance. لا بغا في اديب. لا بغا في اديبو، surtout اديبو ما ديش confiance. كيما قال لكم نبيل، اسوء حاجة تنجم تصرى لك في loup-garou هي انك تسكت بزاف، تكون ساكت ما تنجمش تهضر وديفوندي على روحك. في الحلقة الخامسة كنت انا loup bavard، واول مرة نابليكو هذا ال rôle عندنا في ال village، ومن زهري tellement عندي زهر بزاف طاحت في انا وتورنو في هذيك الحلقه. لعبنا الليلة الاولى فوتناها، طاني ال meneur كلمة عماد، فوتها في وسط ال débat، فاتت عادي، ما كانش كاع اللي فاق. رقدنا، نطق ال meneur باه يدير لنا شغل الجو حماسي وكاع، قال لهم عجبني loup bavard، قالها وما كاش اللي فاق له. صح هو باعني على السطح، وانا قاعد نقارع شغل الصباح كي نوض قاعد نوجد في الهضرة اللي غادي نهضرها. صاي قلت انا غدوه غادي نوض نديفوندي منا شكلها. يروح loup noir اللي يلعب معنا واللي يعرف يلعب غايق ما شاء الله، كادر كادر نحيوه بالمناسبه، كادر سكته كنا سكته. نوض الصباح انا سي بين ديفوندي حامي، نوض عندكم وليد ساكت، لصقت لي هنا شو الهضرة كاع اللي كنت موجدها لصقت هنا، ما نجمش نهضر. والليلة اللي قبلها انا كنت مضمن ياسر عزام نحيوه بالمناسبه، كان ساكت شغل ما هضرتش عليه، قلت له ساكت ما تهضروش عليه. ناضنا قعدنا نديباتو منا، جات في ياسر عزام شغل يا اللي ما هضرتش عليه يا شغل طرالي شوية ديفوند عليا شوية شويه. خالد القفني منا قاعد يزير فيا يزير فيا يزير فيا. كي جات في ال vote لعبت لهم اللعبة تاع مسرح تاع لعبتها منيرفي وكاع، فوتت على سفيان كان فيديو واحد ما غاضني فيديو واحد، خالد هو اللي كان ياكيزي فيا راح فوت على سفيان. ياسر عزام وقف راسه قال له هو هذا. قال له لا لا فوتو هنا، فوتو على سفيان، وخرج سفيان وربحت انا وعبدو عمراني. هذه اللقطة كاع سبتها بوقسري. واه. ولا كلمة اخويا، سامح لها امك، سامح لها. لا ما اسمحلاش والله، يا الهضرة اللي لصقت لي هنا ما زالت لاصقه هنا، غاضني شغل ديباتيت في الليل، mais قاعد راقد، قاعد داير هاكا، ايوا نخمم شي غادي نهضر، كي نوض ساكت. À part ça je passe. شوف، انا l'histoire اللي جايبها اليوم عندها زوج ابطال، البطل الاول هو انا، البطل الثاني سيدي كوبرو. شكون نتوما؟ خاطر واحد النهار كنا في 230 شو moment تاع الشتا، كنا خاطر واحد صاحبنا مدبرنا appartement، هيا نلعبوا فيها، ايا نلعبوا نلعبوا نلعبوا. طب partie جديده، طب هيا صب، انا كنت ذيب، هيا درت الحس، السيد اللي كان حنايا كان سامعني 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 غاية. شوف، نضت، كيما نضت دار عندي، قال لي اني سامعك. قال لي كنا كيما حليت عيني، قال لي اني سامعك من التالي، الكابيه فشلوا. قلت اللهم سي يكون عاطفي دراما مانيش عارف، صنعت كل شيء، قال لي نعرفها في حياتي، قال لي نعرفها في حياتي، حطيتها له. ايا عاودنا رقدنا، عاودنا نضنا، قاعد يقول لي مازالني سامعك، عاود. قاعد نسمع في تخددوني نقول بيف بيف. ها خاوتك، شوف كي يدير، استغفر الله. فهم لينا الزوجه، درت قوالب التي صيط لك كلشي كاع اللي عندي هكا كاع في loup-garou، حتى ناض اسلام شاد في ميسكم، mais اللي عقلها défendait عليا. اسلام لك المسرح. انا عقل عليها غاية. اسلام ناض défendait عليا، قال لهم اسامة ازمي لعب معايا، pourtant ديال الاول قال لهم راني سامعه. اروح انت فهم ال twist ما بين، شوف، الدورة الاولى كان سامعني، قال لهم راني سامعه، الليلة الزوجة ما قلت لكش نايفك، قلت لك ما نزيدش نلعب معاك loup-garou. قلت لي نايفك والله. لا. قلت لي نايفك. خويا قيدتك، ايا شافي ميزك، اي la fin تاعها شاي ربحت ذي، وإيسا قاعد يشوف فيها هاك complexe، يعني عقل لا خويا، غادي نعطيك حق الرد شيء، انا ما قلتلكش نايفك، لا. اسامه، انا تبان لي اسامة ماذا بيك تديه عند طبيب نفساني، parce que تبان لي مازال لحد الان راهي مأثره عليه هذيك الحشوه، تبان لي. اسلام، est-ce que مازال مأثر عليك؟ عطينا الرد تاعك. اسامة راهي غايضتني خويا، حشيتها لي شوالا، راك مزيف الاحداث، قلت لي نايفك، لا غالب، logique يقول باللي طيح حبه اسلام. Bon خوتي، ان شاء الله يكون عجبكم مش حكينا، ان شاء الله les histoires هادو نكونوا بارطاجيناهم معاكم وسيينا نمدوهم بكاع الاحاسيس تاعنا. Donc نتوما قولوا لنا اذا عجبتكم نزيدوكم part 2، وقولوا لنا وينها l'histoire اللي توشتكم بزاف. يعطيكم الصحة.